هذا شوفوا هذا المحل، شوفوا هذا المحل، تفرجوا هذا للمغتربين، تفرجوا على البضاعة السورية. شايفين شي حلو. شوفوا الشام وجمالها. شايفين هون فضيات ونحاسات. يلا المغتربين يلي مشتاقين لبلدهم يتفرجوا. شايفين؟ يلي بيمشي الأمر الدين، الملبن، هذا المشمش المجفف، هذا اللوز، بندق. هاي البزورية طبعا في منها قسم منها بسوق الحمدية، بس قسم صغير. هون على نطاق أوسع. هي كل البهارات بتلاقيها هون، والمكسرات والحلويات. الزباين أنا وقفت عنده منه، أسعاره حلوة ومحله فيه بضاعة طيبة. هي نحن بأحد محلات البزورية، أكلات الطيبة. طبعا معكم قناة لمسة شامية، لا تنسوا هذا التصوير من قناة لمسة شامية. شايفين الأكلات الطيبة؟ يلا يا مغتربين ارجعوا مشان تاكلوا من هالأكلات. قناة لمسة الشامية، إن شاء الله مشوار جديد بأسواق جديدة. إن شاء الله يكون فيديوهاتي عم تنال إعجابكم. لا تنسوني من اللايكات، والسلام عليكم.